السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه النسخة بالعربية كما طلب مني البعض، سأشرح كيفية كتابة نص حججي. نبدأ بقراءة الموضوع جيدا ونبحث عن الكلمات أو نحدد الكلمات المهمة c'est-à-dire les mots-clés، وبعد ذلك نبحث عن les deux thèses, c'est-à-dire donc les deux opinions opposées. يعني donc الآراء المتضادة في الموضوع. وبعد ذلك نمر إلى الموضوع. donc كما رأيتم في الصورة فهو موضوع عنده علاقة بالمسيد. بعض الناس تقول بأن المسيد inutile، c'est-à-dire لم يعد يحتاج إليه. يعني أن دابا مع لي زيكول مودرن وبيا لي كراش وداكشي مبقاش محتاجينه، وسورتو أن لي ميثود وما الطرق اللي معتمدة فيه قديمة أو عتيقة. سورتو أنه تعتمد على الحفظ عن ظهر القلب، ولكن البعض الآخر لا يوافق هذا الرأي، لأن بالنسبة لهم المسيد باقي عنده بزاف تاع المزايا. Donc, à votre avis, quelle est la thèse qui vous semble raisonnable؟ يعني أي رأي من هذه الآراء يمكن أن نقول بأنه صائب. دونك في لا ميثودولوجي c'est-à-dire الطريقة هي تنتساراو على دوك لا بروميير تيز واللي تتقول بأن المسيد ني با إلي inutile لأنه الطريقة ديالو جد عتيقة، c'est-à-dire قديمة. الطرق اللي تعتمدها في التدريس قديمة شيئا ما. ودونك حنا فيما نقول واحد الرأي نقولوا هذا ما يصلحش، نقولوا علاش ونعطيو حجج ونعطيو حتى دي زيكزامبل. بيان سور الا كانوا دي زيكزامبل من لوفر اللي كي او بروغرام تكون احسن مزيان. عاوتاني تنشوفوا لا دوزيام تيز c'est-à-dire لونتيتيز تتقول بان المسيد لي اوتيل، غنقولوا علاش، نشرحوا علاش، سالاو علاش هذا المسيد ني با il est plutôt utile، ونجيبوا الحجاج ونجيبوا لي زيكزامبل. وتندوزو دابا داك لا ريداكسيون دو لانتروداكسيون. دونك لا بروميير ايتاب تتكون ديما هي لا ديفينيسيون دو مو كلي، يعني تنشدو داك لو مو كلي لو بلوز امبورطون في السوجي، داك الكلمه المهمه اللي تيتمحور عليها الموضوع، وتنعرفوا بها، تنعطيو واحد التعريف، ومن بعد تنكتبوا هذاك التعريف وتندوزو تنقدموا ديك الرأي الأول، وعاوتاني في الجملة الثالثة تاعت الانتروداكسيون تنعطيو الرأي المضاد، وتنحطوا سؤال من بين هاد الأسئلة. تنقولوا سواء واش لا سيت تيز لي سوليد، كيلي لا تيز لا بلي سوليد، ولا كي تور كي ريزون. هادو خاص يتحفظوا باش يليزاو في شاك انتروداكسيون. فوالا عطاتنا هاد الانتروداكسيون هادي بان المسيد راه سي اون ايكول تراديسيونيل، هي مدرسه عتيقه للمسلمين، وتعتمد على حفظ على قراءه القران. والناس اللي المدافعون على هاد ليكول، على هاد النوع ديال التعليم، تيبان بان سدير لفت انك الحفظ ديال القران راه له مزايا للاطفال. اما لي ديتراكتور c'est-à-dire دوك اللي كي سون كونتر اللي ماشي متفقين، ils pensent بان هذوك لي تيكست قرانيك sont difficiles pour les enfants، c'est-à-dire شويه صعاب بالنسبه للاطفال. دونك
quelle est l'attitude la plus raisonnable, c'est-à-dire شنو هو الرأي أو البوزيسيون اللي مزيانة، واش هادوك اللي ضد المسيد اللي تينتقدوا المسيد، ولا دوك اللي تيدافعوا عليه. تنوصلوا للديفلوبمون خاص يكون عندنا فيه دو بارتي، يعني في لا ماجوريتي دي كا خاص يكون عندنا دو بارتي، وحده ضد وحده. دونك في لا بروميير بارتي تنعطيو راي من دوك الاراء اللي كانوا اللي جبدنا من الموضوع، نشدو داك الموضوع داك الراي وتنوريو لي زارغيومون ديالو. كوم ici تنقولوا il est vrai que le MSID peut représenter pour certains un enseignement archaïque، يعني بالنسبه للبعض تيقول بان المسيد راه تعليم عتيق متجاوز ديباسي، لانه تعتمد على تقنيات ولا على بيداغوجي نقدروا نقولوا ديباسي، لان وحتى الديكور ديالو يعني انه تيكون عارف في واحد القسم ولا في واحد البيت، وتيكونوا لي زونفون جالسين في الارض وشادين بيديهم دوك الفلقات، وتيكونوا كاتبين عليهم القران. وعندنا ليكزامبل ديال سيدي محمد في لابواط ميرفي اللي عطانا عليه واحد الفكره السلبيه، لان كان تيقول بان الاطفال اللي كانوا معاه هو ونيس تيقراو القران بصوت جد مرتفع، يعني واحد ما تيتصنت الاخر، وتي ريبيتيو داك القران سون كونيتر داك لو سونس ديالو، ومهم تيحفظوه في الوقت اللي تيكون الفقيه ناعس. فوالا. ولكن الرأي المضاد تيقولوا بان هاد الطريقه ديال الحفظ باركور عندها مزايا بالنسبه للاطفال، لان بيان سور تتعلم الاطفال، تتنمي الذاكره ديال الاطفال وتتعلمهم باش كيفاش يحفظوا الكلمات ويحفظوا الجمل، وكذلك تتخليهم باش انهم فاش يمشيو لديك ليكول تيمشيو للمدرسه الابتدائيه تيكونوا بحال موجدين، تيكونوا ديجا عندهم واحد الكم ديال الكلمات في راسهم، وواحد الباجاج اللي يمكنوا يستعملوه ديجا في المدرسه. فوالا. عندنا هنا في الصوره تيبان لنا الاطفال جالسين في الارض وشادين الفلقات، وسي فغي هنا الفقي ماشي ناعس، ولكن كوميم راه لي زونفون راهم اونتاسي في الارض، ولكن ما تيبان داكشي. رغم ذلك كاينه واحد لا ديسيبلين، يعني كلشي محترم، كلشي تيحترم زعما لا ديسيبلين ديال الفقيه. وتنوصلوا لا كونكلوزيون اللي خاصنا نجبدوها من ديفلوبمون اللي هضرنا. قلنا المسيد، قلنا كاينين اللي تيظنوا بان المسيد اركاييك، انه قديم عتيق متجاوز، واخرين تيقولوا لا راه تينمي الذاكره ديال الطفل وكل شيء. دونك سكي في كو غنجبدوا حنا واحد لا كونكلوزيون، واحد خاتمه من هاد الاراء كاملين، وغادي نقولوا بان المسيد سي فغي راه تيكون سي ان كادر تراديسيونيل، ورغم تيعلم الدراري زعما انه تيعلم الدراري القران مزيان، ولكن اوسي اللي مزيان هو انهم تيتعلموا واحد التربيه، تيحترموا سميتو حتى داك بيسكو القران تا هو راه فيه مبادئ تيتعلموها وكل شيء. دونك زعما il y a des côtés très positifs في المسيد. دونك اي سورتو كو نو زونفون زعما الاطفال ديال دابا اللي ما مشاوش اللي ما دوزوش من المسيد، زعما كانوا زعما كان عليهم يمشيو باش
تعلموا ديك الطريقة تيكون الواحد تيكون الطفل تعلم كيفاش يحفظ وكيفاش ي... يشد الكلمات في الذاكرة ديالو. فوالا انا كملنا دابا لا فيديو، سي لا بروميير فوا اللي تنترجم هكذا une vidéo en arabe mais j'espère que ça va vous plaire.